واش حموزي؟ واش العمر؟ واش بك؟ مرمدوني بالاحكام اليوم، مرمدوني شعري وقف. اي والله. والله لا مرمدوني. قهوة، اكتبي هنا، اكتبي هنا، ديري الشلاغم، درتهم كاع. ونكمل عليك انا، باش نكمل عليك ديري واحد الصوالح اللي ما درتيهمش كاع في حياتك معايا راني. واش بك تطبقي؟ بعثوا لي زوج نكسبتيهم. لا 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 لا، لا. كيما ساعة طلعتي لي واحد ما طلعليش الناس، انا كحسب يحابر لي في الشعب. انا ساعة قلت لك خاصنا راه جبدتي لي واحد من الوسط. اللي بعث لي كنت انايا، دوك انت قلت لي جيبي رابع. ودي ما كاينش رابع وخلاص، ولا تجيبي رابع بومبي، انا ما عنديش الرابع ولا. بصح انت قلت يا ودي خاصها ماشي رابع وخلاص، ها رابع، خاص رابع تجيبي رابع اللي هو رابع نيشان، وخاص رابع جبتي بنادم وخلاص ولا. وعلاش راك تعرش لي؟ راني فاهم بوقت غير ما تزيدش تعاوديها، ما شتينيش الساعة هبطت ولا رابع وخلاص، أنا غير رابع وخلاص. خبرك ما تعرفش. بصح داك ال passeport الأحمر اللي تعرف ال passeport الأحمر اللي تهدر عليه أنت، الله يهديك خويا، والله الله يهديك، الله يهديك، إن شاء الله يجيب لك ربي الهداية من عنده إن شاء الله. آمين. علاش راك مقلق سيدو؟ قولوا للحاج دودو يجي، قولوا. يا ودي خليني منه. وسوي يسقسي عليك توحشك ماكية. يا ودي تخسر يطيح ولا ما نحبش اللي يطيح سيدي. ما يطيحش الحاج يطيحها. ولا خطرة اللي فاتت طيح شحال من خطرة كوفت روحي. non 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 non، كيف الحاج تطيح هذه هضرة؟ زقي عليه، زقي عليه، قول له ما يقولش كلام العيب. non ما يقولش، العام مسكين في عمره 20 سنة، معليش كبري بالك، معليش. معليش قول له ما يطيحش وصاي. نجيبوه؟ دبر راسك. حمزة اللي يغلط يرد له الصرف. واسلام ما باش واحد يجي قاعد عندك ويقال لك وانت تغلط. لولا مسنا يا شيخ نجي الاخضر الواحد. انا قاعد نسرش شحال من بلوكيت من واحد على كي هدرت على ذاك الكلب اللي كلاشاني وقلت مستغالمي، دخلوا عليا كاع المستغالمي يا رجاله، المستغالمي يا رجاله، وما يقالوا لك وانت جبدونا وقلت الزريعه تاع مو والعاهره تاع مو باللي وين ساكنه. انا ما نعرفش اسمه كاع، واحد مش عارف شكون اللي نهدر عليه، قلت لهم كلاشاني على نعنوع ذاك العام وزادني سنه، ايا مش عارف كيف قال لي شكون هذا، قلت له هذاك المستغالمي، انا قصدي يسكن فيها وخلاص. ويدخلوا عليا المستغالمي يا رجال، المستغالمي يا رجال، والله كنت واحد 70 واحد، هذو ولاد العاهرات لازم لك تحرز، attention جبدوا لي، وقلنا ولد العاهره يسكن في مستغالم وين راه ال problème. ما سبيتش المغرب المستغالميه، انت ما قلتلهمش المستغالميه كاع كيف كيف. لا لا حاشا لله، انا اصلا اللي راح قال له زيد تخرب فيه، قال له نذبحك، اصلا مستغالمي يموت عليا صاحبي سعيد وتاباري، قال لي شكون هذا؟ قلت له راهم يقولوا لي ما عاد منها كيف، قلت له ما جا، قال لي ذاك جاري في البلاد، ويبعث له تليفون قال له تقلع الفيديو، قال له دور بسيد امه، قال له انت مريض. المستغالمي انا خاوتي وصحابي انا ما نديرش على ولاد العايرات، ولاد العايرات يهضروا بهم ببارح بلوكيت واحد 20 واحد ولا شي مستغالمي رجال ديهم امك، ديم زوجهم بيماك، وحنا رانا نقولوا على هذاك اللي على هذاك، حنا رانا نقولوا على هذاك اللي هدر عليهم يقبروا لك وانت تزلجي، هي تزلجي باش يهجموا عليك. normal هذا هو تيك توك. ها صح هذه اليوم صرات. انا كيما نعرفش اسمه برك، انا sinon ما نجبدوش كاع لا هو لا وليد ولا راني عليه، هو شخصيا انا خوه كون نلقاه ما عنديش مشكل حتى مع خوه، انا عليه هو شخصيا اللي عامل وياكل فيا. اش دخلني انا بذاك ولا بذاك؟ لو كان ما كنتش خارج ما ياكلكش. هما بالعاني قالها الاول، كانوا دوكا يتبعوا فيها، عشيت بلوكيت واحد ما عارف 14 ولا 15 ولا، ومن بعد هبطت ال live direct. هاد الناس بالعاني هما يديروا لك من هكا. بالعاني يحبوا بزاف تدخل لهم في لعبهم. إيه وانا كون كش واحد يقول لك عندي مشكل مع الشلفي ولا يكلاشي واحد الشلفي، ندخل روحي نجي نكتب له لا الشلفه رجاله، نعرف بلي راه على هذاك الشلفي هو اللي كلالو قلبه. هابني ومن بعد الشلافه كاع يدخلوا الجنه ولا المستغالمين كاع يدخلوا الجنه، في الخرا في كل ولايه، المفرخ ولاد المفرخ في كل ولايه، ولاد الرجاله ولاد بلاد الفاميليا في كل ولايه. اسكت شويه، علاش راك مقلق من هاد الحاجه؟ ودي من ألف حاجه، درك واحد فاني فيا ما جايش هضر قال لي كي دير الخير اسكت، وما يقابلوا لك وانت هكا تقولي كاش حاجه. خطيك منهم، ما تقعدش تقرا في les commentaires، اختي المحتوى تاعك باين، انت شغل ملي بديت ماشي سامع تضحك وصاي. دوكا زعما بانت لك دوكا تبرونشي les commentaires، خليهم يهضروا، لو كان ماكش m'avancer ما يكريتيكيوكش. هذه باش تفهم. مزوج بيما انا ولا كريتيكيتيني انا راجل. خليهم بصح هذا هو اعداء النجاح واسمهم. قولوا لي الحاج دودو وين راه، شوفوا لي الحاج دودو وين راه. دوك نشوف. كاش؟ والله ما خرج لي. ها راه طالع déjà، راه طالع. ودي عيطوا له كاع، سيبو معايا بالعينيك ما سوى عيطوا له كاع. راهم يهبلوا فيها بأي طريقة. درك الحاج دودو داير live، والله كان قال لي اذيه غير يجي معايا يعيطوا له هو، وقالها لي في ال privé، وقالها لي، قال لي علاه بحال يشوفوني معاك يعيطوا لي. هما درك بأي طريقة راهم يحوسوا يأذوني يدير بأي طريقة. الكود، يدير الكود قبل ما لا يطلع بأي live. طريقة وحده والله ما يعيطوا له كاع، ماشي نضل نتفرج عليهم. هما بأي طريقة راهم يحوسوا يوصلوا ليا. قال هذا كي يطلع معاه انت قولي له مسامات، وهذا كي يطلع معاه عيطوا له في التليفون تاعو، وهذاك كي يطلع هذه كي يطلع معاه اش تقولوا لها، وهذاك هما دوك قابضين كاع العفايس بكل اي طريقه يلحقوني ليها. عمرش راسك بيهم سي دمو، تعمرش راسك. هذا صوالح قاع جايحين حق ربي، ماشي زعما مشكل كبير ولا. خليهم هذوما اعداء النجاح. دودو راني بعث له دودو الحاج دودو. هادي تعال حمزة. حمزة. جيجي. جيجيطة جيجيطة، توحشتك عمري. بو عليا ديما تقول انا شفتك تكحل على المدامات، شفتك شفتك اللي تطلع تغزل بيها، اللي تطلع تقول لها كلام الشباب، اللي تطلع تقول لها عمري. انا حسب لي غير انا. هادي والله لا نقصر، والله هادي والله لا، والله لا خدعوني، نقصر معاهم، خدعوني كاع خداعات. à part انت اللي تبالي لي الله. حشيلي حشيلي arranger بيناتهم حمزة. هو خلاط وكاع بدالات. خلاط الحاج شوية، بغيت نلقى لك بصح خلاط انت خويا. ها لا معليش. اجيجيطه حمزة اخويا. هما كيتقسي عليا، ما عطيتي لي ال numéro، انا كيف نعيط لك؟ والله ما يسمع. خلي لي ال numéro باه نعيط لك. راك تبعت بزاف فيك تتغزل. باين طلع الاخضر. شو قلتي الاخضر الا فتح ولا لا؟ مساعة راني قارع. شو قلتي خوتي الاخضر الا فتح ولا لا؟ الاخضر راه مع واسمها اللي ما تطلع معاها، واسمها واسم يا رب هاك مالف تطلع معاها. عبد والله لا بلوكيتك. واسمها يا ربي اي ما تطلع معها تو ابراهيم بلينك، والله ماني عارف اسمها. نورا. ماشي نورا، كامي وتيتا. كامي وتيتا. هذا وين طلعت انا، يعني طلعت انا خليته معاها. خلي لي ال numéro، وهو عطي لي ال numéro باه نكمل كاع معاهم. لا نعطيك ال numéro انت خادعني. لا ما نعطيكش خويا. ها انت ماكش تحوسي عليا، انت ماكش تحوسي عليا. يعني كل ما ندير live نلقاك تكحل في المدامات. ها ولا غالب، لا غالب، انا كيف ندير انايا؟ انت ماكش تحوسي عليا. ها هو عطي لي، خلي لي. لا اسمح لي ماشي. لا خلي لي ال numéro باه نكمل معاهم. انا قلبي يدي، انا قلبي يدي. ها خلي لي ال numéro بان يدي. قلبك يديك، انا ما نعطيكش numéro، راني مفاشياتي. ها بنكمل معاهم جيجيطه، ها بنكمل معاهم.